يسار. طيب يسار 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 يسار. على اليسار كمان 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 على اليسار. كمان على اليسار. كمان كمان لتشوف الخزان الاحمر. خذ الكاميرا هيك معك على اليمين. تاخذ كاميرا شوي ثانية اخوي. محمد بدك تثبتها. بتشلي هاي الحجرة والله اسهل على الايد. لك لا وين اسهل، بدك تضل ثابتة ايدك توجعك. ايه ايه بعرف فهمت عليك، بس انا شيء وين هون؟ كمان على اليسار. على اليسار هذا المبنى شو بدك تنسى. ايوه هذا الباب الاحمر. الباب الاحمر؟ اخواني ليكو فوق الباب الاحمر في الضبط. فبدك تثبت الكاميرا فوق. شوفوا اخوياي. شفتوه؟ اخواني هذا هو. ايه هذا شلون بقى هون؟ هذا شلون بده يجي فوق على الناظور؟ هذا الناظور ما بجيبه والله، مبين اشكر هون. الكاميرا فوق القناصة. ما اختلفنا هيك، ما في شيء. كان في عيار، لا العيار العيار بيختلف. طيب صيح لحسام، اذا حسام متعلم على الكاميرا. حسام الطويل ايه كان عم يضرب هذيك المرة مزبوط. حسام طويل، حسام طويل، حسام طويل. ايوه ايوه يلا جنبك انا. قال له على السريع، قال له على السريع. يا سريع بدي. هلا سؤال، كان شو اسمه؟ طلع قدامنا يعني مشان انه هذا هو اللي طلع. قصدي كان يبين عليكم وين الضربة عم تجي؟ ما بين.